لتقريب المثال، إذا قالوا عندك امتحان بعد شهر، هتلقى نسبة اجتهادك وتركيزك اتجاه الامتحان بنسبة بسيطة. عكس إذا قالوا بكرة الصباح عندك امتحان، هتلقى نسبة تركيزك وإدراكك وفهمك للمعلومات اللي يمكن هتمتحن فيها زاد بنسبة كبيرة. وببساطة جدا، لأنه في وقتها ما حيكون عندك طريقة غير إنك لازم تنجح. جيب المعادلة دي وخدها في حياتك، وشوف بعدها طريقة تعاملك بتكون كيف. هتلقى أي حاجة أنت عايز تعملها نسبة تركيزك ليها زادت، لأنه اختلفت عندك مفهوم تأجل لبكرة أو عندك زمن لسه. وهتلقى إنه ما عندك طريقة غير إنك تنفذ، وهتلقى بعدها كل حاجة بعد تنجزها تصل اللي أنت عايزه بأجمل صورة.